السلام عليكم، لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ نتمنى انكم تكونوا في صحة جيدة وفي احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم غنقدم لكم هذا الديكور هذا اللي كتعتبر من انه كتعتبر اعاده تدوير الاشياء. فاحنا غادي نعاودو ندورو هادوك les canettes ديال المشروبات الغازيه. الا كنتو اول مرة كتزوروا القناة ديالي فما تنساوش تضغطوا على الزر ديال الاشتراك وتفعلوا الجرس باش يوصلكم دائما الجديد. فاحنا غندوزو هنا احنا غادي نحتاجو لواحد القطعة ديال كرتون بحال هكايا، مسدس الشمع، مراية، اي مراية كان عندكم، شي ديكور عندكم بحال هكذا. فانا استعملت هاد الديكور كان عندي في واحد سميتو ديكور اخر. كنحتاجو les canettes ديال المشروبات الغازية المعدنية. غنحتاجو صباغه silver بحال هكذا، بما ان حنا غنستعملو هادوك les canettes فهما غادي يكون اللون ديالهم silver، فحنا غنستعملو اللون silver. فغادي ندوزو ان شاء الله على بركة الله. حنا غناخدو هاد السطح هذا، هاد الدائري، غادي نصبغوه بهاد ال couleur هذا، نصبغوه كامل. فانا غنمشي نكمل نصبغو، من بعد فانا غنوريكم كيفاش غادي ديروا لهاد les canettes هادو. فحنا كنشدوهم كنقطعوهم، فهذه واحد الورقة كنصفيها، كنقطعوهم على جوج. كناخذوا الطرف من كنديروا على شكل ديال الورقة ديال الشجر، نقطعوهم من هاد الجهة ومن هاد الجهة. من بعد كنشدو كنثنيوهم من الوسط، وكنشدو من الجهة اللي فيها ال couleur، يعني الجهة ديال برا، كنشدو كنبداو نشكلو فيها على شكل وريده. شفتوا كيفاش كتخرج بحال هكا على هذا الشكل هذا. هانتوما غتشوفوا. غادي ناخذ واحد القطعة هذه غنقطعها على شكل وريقه، تحاولوا ديروها على شكل نصف دائري من هاد الجهة ونصف دائري من الجهة الاخرى. تحاولوا على ايديكم بانهم راكم عارفين بان راه كيجرح. غناخذ دابا غنثنيها على جوج بهذا الشكل هذا. غناخذ السطح ديالها اللي الخارجي، غندورها، غنبدا نديرها على شكل وريقات، على شكل هذيك الخطوط اللي كيكونوا في الورقة ديال الشجرة. شفتوا؟ حاولوا تضغطوا عليها باش يخرج لكم من الجهة الاخرى. كيف ما كتشوفوا فهي خرجت وريقه، هانتوما كتشوفوا. كتستمروا على هذا الشكل هذا. حنا غادي نديروا وريقات صغار عاوتاني باش غنكملوا وريقات صغار يجيو زوينين فاش كتعمري بهم الديكور اللي غنديرو بحال هكذا. هما la même chose كنديرهم من اللور. هاد الصغار ما كيحتاجش انك تثنيهم، مجرد انك ديري الخط الوسط كديري هذيك الخطوطه فهما كيجيو زوينين. شفتها كيعطيو منظر زوين وهكذا. ما كنضيعوش هاد ال canettes هادو، كنبقاو منها كنحافظوا على الطبيعة ومنها كنديروا حاجة اخرى جديدة، كنلوحوهمش في الزبل حاشاكم. دابا غنوريكم كيفاش كنديروا هاد les boutons هادو. كتاخذوا القاع ديال هاد ال canette هذا، كتاخذوهم كتحيدوا كاع داك الجوانب ديالها. هانتوما غتشوفوا كيفاش غتخرج واحد الديكور زوين بزاف. نتوما غتقولوا كيفاش كنا كنلوحوا هاد الشيء. يعني والله العظيم انا فاش اكتشفت هاد الطريقة هادي يعني عجبتني بزاف، وقلت كيفاش انا كنا كنضلوا نلوحوا فيهم. انا ولادي كيشربوا المشروبات الغازية وداكشي كيلوحوهم، كنقول كيفاش كنت كنلوحهم، يعني كان عليا ندير بهم بزاف الحوايج. شوفوا كيخرج المنظر ديالها زوين رائع كيبري. شفتوا كيفاش تجي؟ ها نتوما كتجي vraiment روعه. صافي انا غنستمر حتى كندير بزاف منهم. غندوزو دابا ان شاء الله باش غادي نديكوريو هاد. غناخدو هاديك المراية اللي قلنا غنديروها، نحاولوا نثبتوها في الوسط على هاد الشكل هذا. تحاولوا ديروها الوسط، يعني ماشي مهم انا تجي بالضبط في الوسط، ولكن نحاولوا نديروها عينكم ميزانكم. هكا ملي ثبتناها فاحنا غنبداو ناخدو هاد الوراق هادو اللي صايبنا ب les canettes. غنبداو نشدو، غنبدا ندور على هاد السطح كامل هاد الوريقات هادو ونلصقهم. لا قبل نسيت بعدا خاصنا غناخد هاد les boutons هادو، ها. هاد les boutons غندورهم على هاد المراية كلها. فانا درت تسجيل فوق الفيديو لحقاش كانت بنتي كتبكي ديك الساعة، داكشي علاش عاود قلت بلا ما ندير لكم فيديو فيه البكا ديال الدراري الصغار. فكيجي بحال هكذا دوره، ومن بعد غادي نلصقو. غنخليكم تشوفوا كيفاش. انا من بعد ما ساليت فانا غادي نبدا نثبت في هذوك الوريقات اللي صايبنا قبيلة، ونصيفهم بهذه الطريقة هذه حتى كندور هذا الاطار هذا في الدائرة كاملة بهم. كنحاول نختاروا هذوك الكبار كبار وزوينين، كنختارهم كنديرهم في هذا بحال هكذا كيف ما كندير انا. كنستمروا حتى كنساليوها كلها. من بعد ما دورتها كاملة بهذوك الوريقات، فانا غنجي ما بين ورقة وورقة الكبار اللي درت غندير وحده اخرى عاوتاني، غنثبت بها نثبت وحده اخرى عاوتاني. شفتوا ما بين ورقة وورقة كبير كندير وحده اخرى عاوتاني. فانا غنستمر عاوتاني على هذه العملية هذه حتى كنسالي الدائرة كلها. ما بين وحده وحده غندير وحده اخرى عاوتاني باش كتجينا هذاك في الحقيقة كتجي بحال 3D، كيجي واحد l'effet زوين، كيعطي واحد المنظر زوين. انا غنستمر بحال هكا حتى نكمل الدائرة كلها. من بعد فانا كنزيد ندير هذوك الوريقات الصغيورين في البلايص اللي كيبانوا ليا فانهم خاويين، وكنعاود ندوبل هذوك الكبار اللي كنت درت كنزيد فيهم وحده صغيرة باش كيعطينا هذاك l'effet ديال 3D. غنعاود نزيد ثاني كل وحده صغيرة نديرها في فوق وحده كبيرة. شفتوا كندير وحده صغيرة فما كيشوفوا عاطيهم واحد المنظر غزال، ما كيخليوش لنا فراغات بزاف. انا من بعد ما ساليت فانا كناخذ هاد les perles، هادو les perles شوية كبار دايرين بحال اللؤلؤ، فانا ندور به هذيك المراية كلها، ندور هذيك المراية باش كيعطي واحد l'élégance، ندورها كامله. ومن بعد غادي نزيد عاوتاني في كل ورقة ندير وحده، نثبت وحيده باش كتعطي واحد la brillance. هنا كان عندي واحد المقبط فكان فيه هاد اللعيبة هادي، وانا نحيد طاح لي المقبض تهرس، فبقات عندي هادي درتها حتى هي كتعطي واحد المنظر زوين. يعني كاع les accessoires اللي كيكونوا عندكم قدامين ولا شي حاجة تحاولوا كيف ما كنا تحاولوا توظفوه. كاع les accessoires اللي كيكونوا عندكم قدامين ما بقيتوش كتستعملوهم، يبان لكم فيهم des perles ولا فيهم شي حاجة كتبداو تستعملوهم كيف ما شفتوا. فكان كنستمر على هاد الطريقة هذه حتى كنساليها كل. انا هنايا في هاد les perles هادو كان عندي هذا ديك السنة كنت هاد العمل هذا، درتهم دورت على بعض الصراحة كاينين دورتهم درتهم هاد les perles هادو فهما كيعجبوني. كنتمنى انكم تجربوا بحال هاد الشيء، ديروا اعاده تدوير الاشياء، يعني ديروا recyclage فهو مزيان.